متلثم؟ ايه. زين شلون اجى متلثم بالشارع؟ ما حد شافه؟ ومسدس طلعه بالشارع. ايه تصير وياه باع شلون صار هاي غفلة؟ صالح بيه عظم السيزيبي. ايه مو ما صار وياه. يا صالح. يا صالح علاقة بيننا كلها. سلام الله. هاي من هاي الحديد الله. ان هاي هو مال المحل. كانت وين صار؟ وهناك لما هاي جيت هناك لقيته وجه بوجهي. هو اكو واحد ضربه من طلع ضربه من درو منه. وجه بوجهي تلقينا من هناك هو شارد شنو؟ الادلة ما يقبلون حبيبي، قاعد يشتغلون هاي صد التليفون. يلا هذا. ما يخالف تطلع برا يكملون هذا. وقف لنا الادلة. سيد مرخصتك سيد. خله يكمل التصوير. هو التصوير عندنا وين يروح؟ بوي هو التصوير عندنا وين يروح يعني؟ هذا مصطفى في واحد وين كتير؟ ها بلوفا قتل واحد. وين؟ بلوفا قتل واحد، رمات هناك وعند التصوير مالت عند واحد. على شنو؟ وابو اباديو حطوا عليه قتلوه، بس شو اربع شيلات. هسه ما حد انتبه للشارع. زين هذا التاكسي شنو التاكسي؟ لا هذا هنا انا هيك واقف هذا. بس يريد يغافلهم. اخذها غسان المستشفى. شوكة حذر بيحظها وعلى غير يغافله ها. والله دينك صالح والله انا هاي انا مثل ثمانية وابو اللبلبي. والله ضربه منه خوش. ما ضرب طاقة ما ضرب طاقة. لا ضارب هذا. هاي انا جيتها من هناك. هاي طلقه بالسقف. حسن حيدر. يا حسن حيدر هاي انت مشترك وياه. عندك هذا خافين ذهب كذا. لا لا ما.